السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بلاصتكم طيبين. ان شاء الله جينا كالعاده اليوم في حلقه جديده. راح نديروا اليوم خوتي لادميسيون تاع لونيفرسيتي دو مونكتون في نيو برانزويك، اللي تعتبر هي ارخص جامعه في كندا. دوك لا بليبار دي زالجيريان و دي ماروكان يديروا فيها، دي تونيزيان بيان سور. دونك نعيد لكم وين جايه اكزاكتومون. هادي ديجا حوست عليها. دونك لونيفرسيتي دو مونكتون جايه في اوتوماتيكمون في مونكتون نوفو برانزويك. هادي اللي يحب يعرف وين جايه لونيفرسيتي تاعو ولا يعرف كاش حاجه، هنايا سي كيباك، هنايا نوفو برانزويك. دونك خاوتي هادي اللي بالاصفر سي لوتورود. خاوتي تاني سونتر فيل دو مونكتون ما بعيدش على لونيفرسيتي، بس قريب ليها. دونك الناس اللي تحب تعرف هكذا ولا تحب تشوف ولا باغ اكزومبل هنايا كيما جا خرج تيم هورتون. طوندي شوية ثقيلة لا كونيكسيون. تيم هورتون باغ اكزومبل وين تفطرو. هادي هي كافيتيريا تاع كندا، تفطر وتغدى كيما تحب. قريبة لافي تما كلش كاين. هاي لونيفرسيتي. هادي هي خوتي لونيفرسيتي. كاين سطاد هنا. هذا جو بونس مسبح هذا ولا معلاباليش واش هنا. باركينغ. هذا مكان خوتي. دونك خوتي نبداو في لادميسيون تاعنا اي مونكتون. لونيفرسيتي دو مونكتون ادميسيون. ورسلنا ديريكت. هذه هي البلاتفورم تاع لونيفرسيتي. بروغرام، تشوفوا لي بروغرام، تحبوا ديروا دي ريشيرش، لي بورس. دونك faire une demande d'admission, instruction. Donc d'avoir un courriel valide، لازم يكون عندك un courriel valide. تاني تقدر تتبع لي زيتيد تاعك في إدمونستون مونكتون ولا شيبيغان. تقدر تخير دو شوا. النيميرو داسيرونس سوسيال هذا ما عندكش، او قالك هنا اونيكمون بوغ لي كنديان او ريزيدون بيرمانون. هذا حتى تجي لكندا يعطيوك الفيزا باش يعطيوك النيميرو داسيرونس سوسيال لو ناز. دونك تريتمون سي 160 دولار كنديان. هنايا اللي عنده ديجا النيبو و الان اي كومونسي. دونك هنا فتحو واحد جديد 90 باغ اكزومبل 3. دونك هنايا بيي دو سيتويانتي. دونك الجيري سيكل لو بريميي سيكل مونكتون. admission
le temps 2022 parce que l'hiver rاه فات déjà d'enregistrer عندي الاخر دونك نبداو هنا continuer adresse هادي ديجا لي زادريس هنا الجيري جيجل 18 جيجل البروفانس هنا ما تحطوش كود بوستال سي 10000 باغ اكزومبل باغ اكزومبل 18000 الجيري نيميرو دونك لا سيتويانتي نو كنديان كوريال تاعكم ماسكولين دات نيسونس جوان 99 نيميرو التليفون statut Canada visa étudiant pays de la citoyenneté c'est Algérie pays natal Algérie langue maternelle arabe دونك بروغرام ديتود هنايا تخيروا البروغرام تاعك دونك ها هو كاين بزاف دي بروغرام كاين بزاف هادي ديجا حكاو ليها سيونس انفيرميير طرافاي سوسيال تراديكسيون هادي بزاف سكساوني عليها نديروها بكالوريا اون تراديكسيون ديجا مشوا تحط ما تحطش مي انا ليا ما تحطوش ميم الدوسي تاعك ما يكون شويه رابيد هنايا ليكول لا فيرامار باغ اكزومبل ديرو الليسي فيل جيجل 18000 diplôme par exemple May 16 par exemple 2010 ou 2011 par exemple هنايا الجامعة par exemple université de Jijel adresse postal تاني 18000 fréquenté à partir de حطينا حنا 2011 في الليسي حتى سبتمبر هنا 11 حسبو 3 سنين باغ اكزومبل 11 12 13 14 نديرو 2014 jusqu'à حسبو 3 سنين ولا باكالوريا ولا ما على بالي المهم هادو كيما تحبو تشوازي انا نخير كيما تاعي باغ اكزومبل ماي 7 3 سنين 2017 باغ اكزومبل خلصت ديبلوم تاعي هنايا تحبو تخليوها فرا نورمال ماشي مشكل خاوتي سي با ان بروبليم لا دات باغ اكزومبل juillet 4 2017 est-ce que vous avez effectué vos études postsecondaires en français قول oui parce que هذه l'université demande تسيف بزاف قالك il y a des erreurs 10 000 non continuer دونك هادو خاوتي كامل وي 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 باسكو قريتهم ديجا على هادو مقدرش نشرحهم كامل دونك avez-vous déjà fréquenté non déjà fait une demande d'admission non continue
كونتينيي. دونك سي بون، انا كملنا كلشي راه كامل. فيريفي لي زانفورماسيون، جاكسبت. هذا هما لي بدا في لادميسيون تاعو. هنايا تفيريفي اسكو حاجه غلطه ولا. دونك خاوتي تلحقوا ليطاب هادي سي بون. اوتر دوموند دادميسيون ا ايتي سيمي. ابري 24 يبعثوكم لو بايمون باش تخلص. تقدر تخلص وسترن يونيون، كارت دو كريدي. كان عندك واحد لافامي تاعك في فرنسا ولا في كندا ولا في امريكان يقدر يخلص لك. مام كاين اللي في الجزائر وعندهم تاني. بايسيرا، لا كارت بايسيرا لي زالجيريان ولا بليبار عندهم بايسيرا. وتقدر تخلص بار بوست كندا بيان سور، ويبعثولك لا كونفيرماسيون دو لا دوموند. شوفها في الكوريال. هذه هي votre demande d'admission a été bien soumise. دونك خاوتي واش يدمونديو عليكم من بعد لو بايمون؟ يدمونديو عليكم لي بابي تاعكم. لي بابي باغ اكزومبل لي دموندا بكالوريا بريمي سيكل باغ اكزومبل، راح يدمونديو عليه لي ريليفي دي نوت تاع تروازيام اني ليسي، الباك تاني ريليفي دو باك، سيرتيفيكا سكولاريتي الا كان راك تقرا بيان سور تزيد تفعلهم. الا كان عندك ان سي في وصحاب الميتريز تاني كلش اون فرونسي، وكلش تاني جوست الفوتوكوبي ما تبعتوش الاوريجينال. وهذيك تديها تقاليزيها في البلديه ما على باليش نو، ديها ديريكتوم. دير فوتوكوبي اوريجينال لا تراديكسيون تاعو وبعتها. صحاب الميتريز كيف كيف لازم تلقى ان بروف يحكمك يبعثك لا لاتر انكادرومون. بالك يدمونديو عليكم تي سي اف. تي سي اف ديجا يدمونديوه ديريكتومون في الفيزا، ماش كيتش يدمونديوه دوكا باسكو يدمونديوه ديجا في الفيزا سي بون. دوكا من عند الغوفرنمون تحطو ديريكتومون في الفيزا. هذا ما كان خاوتي. وبالنسبه كما قلت لك من الميتريز لي ديبلوم تاعكم، الباك ليسونس ماستر، لي ريليفي تاعكم، ولازم يكونوا ملاح، لازم يكونوا فوق 12. مام الباك لازم يكون فوق 12، لازم تكون لي موان شويه ملاح. وبارك الله فيكم، ودعمونا ان شاء الله في القناه تاعنا، وان شاء الله راح نديرو لكم لي زونيفرسيتي تاع كندا كومبلي ان شاء الله. وتهلاو في رواحكم والسلام.